السلام عليكم ورحمة الله. مراجعة حقيقية لهاتف IQ، أحد أكثر الهواتف الذكية المفضلة للألعاب، لأن هذا الهاتف يأتي مع الكثير من المميزات الجديدة التي تجعل هذا الهاتف مثل الوحش الحقيقي بالنسبة للألعاب. راح نختبر في هذا الهاتف اختبار 3D مارك واختبار بنش مارك، ونعمل اختبارات كثيرة للألعاب والكاميرات والكثير أيضا. أنا معكم علي سهيل، بسم الله نبدأ. خلينا بالبداية نستعرض محتويات الصندوق. هنا لدينا نفس تغليف الهواتف السابقة من IQ مع 16 جيجا بايت رام وأيضا 256 جيجا بايت من ذاكرة التخزين الداخلية. خلينا نفتح الصندوق حتى نستعرض محتوياته، حيث يوجد الهاتف مباشرة. خلينا نضعه على جنب. أسفل الهاتف يوجد بطاقة الشركة مع شعار BMW موتو سبورت، وأيضا بعض الصور للسيارات، وكذلك دبوس سيم كارد، وأيضا الغلاف البلاستيكي الشفاف، وأيضا الشاحن الذي يأتي بقدرة 120 واط، وهو بالواقع شاحن فلاش شارج. لمن لا يعرف، هذه الشركة هي فرع من فروع شركة فيفو، لذلك نرى مكتوب على الشاحن فيفو. كما يوجد أيضا كابل من نوع USB-C عالي الجودة. وهنا يأتي هاتف IQ 11. خلينا ننتقل إلى تصميم الهاتف. خلينا نفتح الهاتف. واو، بصراحة تصميم رائع، مسكته باليد غاية في الروعة، والتصميم أيضا جميل للغاية. الكاميرات الخلفية تأتي تقريبا بشكل مستوي مع ظهر الهاتف، وهي غير بارزة بشكل كبير، وتصميم الكاميرات المربع أيضا جميل، وكذلك هذا الخط الثلاثي يعطي للهاتف تصميم مميز، وأيضا شعار IQ. ولو قارناه مع تصميم IQ 9 برو نلاحظ أن هذا التصميم الجديد أكثر جاذبية، وأعتقد أن هذه الأشرطة والتصميم أصبح مميز وعلامة تجارية خاصة لشركة IQ. وظهر الهاتف رغم أنه يقال أن ظهره يأتي من الجلد النباتي، فأنا لا أعتقد ذلك، وأعتقد أنه من البلاستيك المعالج بشكل جيد، وهو ذو نوعية جيدة وقوامه ناعم مع وجود لمسة نهائية غير لامعة. وإن كان من الجلد النباتي كما يقال أو البلاستيك المعالج جيدا، فإنه ذو نوعية جيدة، حيث نرى أن هاتف X70 برو بلس رغم مرور أكثر من 15 شهر على استخدامه، فإنه لا يوجد فيه أي خدوش أو تغيير في لون الهاتف. لذا من تجربتي السابقة ومع أشخاص آخرين، فإن منتجات IQ يمكنني القول ودون تردد أنه حتى لو استخدمت هاتف IQ 11 بدون غلاف بلاستيكي سيصمد معك هذا الهاتف لفترة أطول من أي هاتف ذكي آخر. يوجد هنا على يدي اليمنى هاتف IQ 11، وعلى اليسرى يوجد هاتف IQ 9T. طبعا يسمى أيضا هذا الهاتف ب IQ 10. نضعهم جنبا إلى جنب حيث نلاحظ تصميم الكاميرات في IQ 11 أفضل وأكثر جمالية، وأيضا جودة بنائه أفضل بكثير. وأود أن أقول أن هاتف IQ 11 يستحق 10 من 10 في جودة البناء والتصميم. وعلى الجانب الأيسر نلاحظ أزرار رفع وخفض الصوت، وأيضا أسفلها زر الطاقة بتصميم مشابه في كلا الهاتفين. والجانب الأيمن لا يحتوي على أي أزرار. كما نرى في الأعلى أنه يحتوي على منفذ أشعة تحت الحمراء ER، وأيضا ميكروفون لعزل الضوضاء. وفي الأسفل يوجد مكبر الصوت الرئيسي ومدخل الشحن وميكروفون المكالمات، وأيضا مدخل شريحتي السيم كارد، بالإضافة إلى وجود مكبر الصوت الثاني الذي يأتي في سماعة المكالمات في أمام الهاتف، وذلك لإنشاء صوت ستيريو. خلينا نستمع إلى عينة من هذا الصوت الخارج من هذا الهاتف، وأتمنى تعطيني رأيك فيه أسفل بالتعليقات. بصراحة هذا الهاتف يعتبر واحد من أفضل الهواتف من ناحية الصوت، ويمكن مقارنته مع هاتف آيفون 14 برو ماكس من حيث جودة الصوت. ولو انتقلنا إلى شاشة العرض، حيث لدينا واحدة من أفضل شاشات العرض الموجودة حاليا، وهي من نوع AMOLED E6، نفس الموجودة في هاتف فيفو X90 برو بلس يلي تقدر تشوف مراجعته عندك بالأعلى فوق. وبالمناسبة إذا كنت غير مشترك بالقناة، أتمنى منك تشترك معنا بالقناة وتفعل الجرس. خلينا نرجع ونكمل مواصفات الشاشة التي تأتي بمعدل تحديث 144 هرتز، وأيضا تدعم خاصية LTPO3، وهي تأتي بحجم كبير للغاية 6.78 بوصة بدقة كواد HD بلس 2K، وتدعم خاصية عرض النبض الأعلى وهو 1920 هرتز، والذي يعرف في BWM، وهو في الواقع يساعد كثيرا في البيئة المظلمة، فهو يعطي ألوان زاهية جدا ويعطي لون أسود حقيقي وليس أبيض داكن كما في بقية الهواتف الأخرى. وأيضا تعطي الشاشة سطوع يصل حتى 1800 نتس، وهي تدعم خاصية HDR 10 بلس، وبعدد بكسلات يصل حتى 518 بكسل في البوصة الواحدة.
والآن أصبح وقت الاختبارات والمعالج، حيث يأتي هذا الهاتف بمعالج سناب دراجون 8 الجيل الثاني. تكلمنا كثيرا عن هذا المعالج في مراجعات سابقة، لذلك خلينا نقارنه بهاتف iQ9T الذي كما قلنا يطلق عليه iQ10، والذي يأتي بمعالج سناب دراجون 8 بلس الجيل الأول، حيث يمكن أن ترى أن هاتف iQ11 وصل إلى أكثر من 1,272,000 نقطة، بينما هاتف iQ9T وصل إلى أكثر من 1,072,000 نقطة، فرق حوالي 200,000 نقطة بين الهاتفين. ولو عدنا الاختبار نلاحظ أن هاتف iQ11 حصل على درجة أقل وهي أكثر من 1,268,000 نقطة، وهذا بفضل وجود رامات بحجم 16 جيجا بايت من نوعية LPDDR5X، وذاكرة تخزين داخلية من نوع UFS 4.0. وهنا ملاحظة صغيرة، وهي أن الهاتف يأتي بعدة ساعات للتخزين، ولكن ذاكرة 128 جيجا بايت تأتي من نوعية UFS 3.1، وهي تعطي أداء أبطأ من ناحية نقل الملفات والنسخ واللصق بمعدل النصف تقريبا. أما الاختبار الثاني فهو اختبار 3D Mark، حيث حصل الهاتف على أعلى درجة وهي 3774 نقطة، وأقلها 3092 نقطة، مع معدل استقرار 81.9%. وليس فقط iQ11 حصل على هذه النتيجة العالية، ولكن معظم الهواتف القائمة على معالج سناب دراجون 8 الجيل الثاني حصلت على نتائج متشابهة تقريبا. وأيضا يضم بالإضافة إلى ذلك على 3 طبقات من تبريد لجرافيك VC بحجم 4014 ملم مربع. طبعا هذه كانت نتائج البرامج، فماذا عن الاختبارات الحقيقية؟ حيث يقدم iQ11 واحدة من أفضل تجارب الألعاب من بين الهواتف الذكية المخصصة للألعاب، مع معدل تحديث عالي ومعدل أخذ عينات باللمس عالي أيضا، بالإضافة إلى جودة عرض رائعة. لذلك أود أن أقول أن iQ11 هو الهاتف الذكي المثالي للألعاب ضمن شريحة السعر الخاصة به، والتي سنذكرها لاحقا، بالإضافة إلى أنه يحتوي على أفضل اتصال وسرعة على شبكة الواي فاي من بين الهواتف الأخرى. ومع اختبار هذا الهاتف على لعبة جينشين إمباكت وبعد اللعب عليه لمدة 40 دقيقة، ما زالت درجة حرارة هذا الهاتف ضمن الحدود الطبيعية، حيث وصلت إلى حوالي 36 درجة في أسوأ الأحوال، وهو أمر جيد إذا ما قارناه بالأجيال السابقة التي تصل درجة حرارة الهواتف فيها بين 40 إلى 42 وحتى تصل في بعض الأحيان إلى 45 درجة. ولكن يبدو أن نظام التبريد في هذا الهاتف يعمل بشكل رائع. ولو انتقلنا إلى أداء الكاميرات في هذا الهاتف، فبالرغم من أن هذا الهاتف مخصص للألعاب إلا أنه يحتوي على كاميرات قوية، حيث يحتوي على 3 كاميرات. الرئيسية تأتي بحجم 50 ميجا بكسل بمستشعر من شركة سامسونج وهو ايزوسيل GN5، والثانية تأتي بحجم 13 ميجا بكسل تليفوتو أوبتيكال زوم، والثالثة للزاوية العريضة ألترا وايد بحجم 8 ميجا بكسل، والكاميرا الأمامية تأتي بحجم 16 ميجا بايت وتستطيع تصوير فيديو بدقة 1080p Full HD، بينما الكاميرا الرئيسية تستطيع تصوير فيديو بدقة 8K 30 إطار في الثانية. وهذه عينة من تصوير 4K، حيث نلاحظ المستشعر يعمل على تثبيت التصوير بطريقة جيدة ويمكن التقريب الرقمي قليلا، بينما لا تحتوي الكاميرا فائقة الاتساع على تصوير 4K وتدعم فقط تصوير بدقة 1080p. وهذه الآن عينة من تصوير ال 8K، وهي لا تحتوي على تثبيت إلكتروني للصورة، لذلك سوف تلاحظ فيها بعض الاهتزازات. أما في التصوير الليلي فهذه أيضا عينة من تصوير 4K 30 إطار في الثانية، ولكن للأسف ليس جيد كما هي الحال عليه في التصوير النهاري. وهذه بعض العينات من التصوير، أتمنى تعطيني رأيك فيها أسفل بالتعليقات. حيث نلاحظ أداء الكاميرات الرئيسية ليس بالسيء في الإضاءة المنخفضة، ولكن في الزاوية العريضة نلاحظ فيها بعض الضبابية والتشويش. وبما أن هذا الهاتف مخصص للألعاب فأنت بحاجة إلى شاحن سريع وأيضا إلى بطارية كبيرة، وهذا الأمر لم تغفل عنه شركة فيفو، حيث وضعت في هاتف iQ11 شاحن بقدرة 120 واط يدعم الشحن السريع كما قلنا فلاش شارج بقدرة 120 واط، والذي يستطيع شحن الهاتف من 0 إلى 100% خلال 23 دقيقة فقط. وهذا سريع حقا إذا ما عرفنا أن حجم البطارية هو 5000 ملي أمبير، وتعطيك الشاشة زمن تشغيل يصل حتى 6 ساعات و25 دقيقة في وضع 2K، وإذا قمت بتخفيض دقة الشاشة إلى 1080p يصل وقت التشغيل إلى 7 ساعات و30 دقيقة تقريبا. ويأتي iQ11 مع مستشعر بصمات الأصابع التقليدي،
وكنت آمل أن يأتي مع مستشعر بصمات الأصابع ثلاثي الأبعاد بالموجات فوق الصوتية، ولكن هذا للأسف لم يحدث. على أي حال، يعتبر مستشعر بصمات الأصابع الموجود أسفل الشاشة في جهاز IQ11 جيد، حيث يعد أسرع من الهواتف الأخرى التي تحتوي على نفس المستشعر، وهو يعمل بسرعة وبدون أي تأخير أو أخطاء. أما بالنسبة لنظام التشغيل، فالنسخة العالمية الموجودة في هذا الهاتف تعمل بنظام فون تاتش، أما النسخة الصينية فهي تأتي بنظام أورجن OS، وكلاهما يأتيان مبنيان على نظام أندرويد 13. وحتى ما ننسى، فسعر هذا الهاتف لنسخة 828 جيجا بايت هو $692، ونسخة 12 256 جيجا بايت تأتي بسعر $797. أما نسخة 16 512 جيجا بايت فهي تأتي بسعر $846. قبل ما أنتهي من هذا الفيديو، إن شاء الله هناك مقارنة قادمة لهاتف شاومي K60 مع هاتف IQ Neo 7، لذلك أتمنى تشترك معي بالقناة وتفعل الجرس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.